أهلا بيكم معانا. هنا بنكمل الأسئلة بتاعتنا، والسؤال ده إلى حد ما مكرر، يعني هو أثناء surgery your intern asks you the mechanism of action of local anesthesia. تشتغل ازاي اللوكال انستيزيا؟ ودي من المعلومات اللي مهمة نبقى عارفين على الأقل الميكانيزم بتاعها ازاي، اللي هي by reversibly binding the sodium channels within the nerve fibers. احنا عارفين الاكشن بوتنشال، فاكرينه بتاع الفسيولوجي، اللي هو صوديوم ان بوتاسيوم اوت، بيحصل بروباجيشن للالكتريكال امبلس من خلال نيرف فايبرز، هتوصل للبرين، هتتحسب البين. فلما انا اعمل بلوكينج للصوديوم تشانلز دهيت باللوكال انستيزيا، بتمنع الترانسميشن اوف بين، العيان ما يشعرش بالبين. فاللوكال انستيزيا مره ثانيه بتورك باي ريفرسبلي بايندينج صوديوم channels within the nerve fibers. ريفرسبل بايندينج للصوديوم channels. اهي دي الصوديوم channels عامله لها بلوك، ومنع الصوديوم انتري، منع الديبولاريزيشن، منع الاكشن بوتنشال، منع اي وصول الكتريكال امبلس للبرين تديله شعور بالبين. عندي هنا سؤال لطيف. 34 years old woman who presents with، ركزوا معايا في السؤال ده مهم قوي وجديد ما تكررش قبل كده. presents with confusion headache وفيفر. حالة مهمة جدا، حالة headache وفيفر وconfusion. ممكن تبقى احتمالات كتير قوي، ممكن تبقى meningitis، ممكن تبقى حاجات كتير. admitted to the emergency department. Shortly after admission she has a seizure. دخلت في convulsions كمان. MRI scan is performed which shows patchy hemorrhagic changes in the temporal lobe. كده خلصت. يعني هو احنا ممكن كل الاحتمالات تبقى موجودة، بس كونها دخلت في السيجرز دي خلت احتمال حاجة في البرين تيشو نفسه حصلة مع الفيفر والهيدك كونفيوجن، دخلت في سيجرز، فلذا وجب MRI. لا باتشي هيموراجيك تشينجز فين؟ في التمبورال لوب. مين؟ الانفكشن اللي بيمسك التمبورال لوبز بالذات، يعني كده بيحبها وبيمسكها، الهربس سيمبلكس انكفالايتس. اقول هربس سيمبلكس انكفالايتس commonly involves the temporal and the frontal lobes and is caused by type 1 herpes simplex. العلاج بتاعه supportive treatment و intravenous acyclovir. That's great treatment for it. وادي التو temporal lobes هم involved في الهربس simplex encephalitis. مراحل من الانفولفمنت مختلفة، ولكن هو اساسا بيمسك في الفيروس ده له ريسبتورز وبيمسك في التمبورال لوبز، ولذا فوجود باتش هيموراجيك تشينجز في التمبورال لوب مع حالة هيديك وفيفر وكونفيوجن تمشي هيربس سيمبلكس انكفالايتس. وعشان كده هو عاجبني حاطط العلاج من الاول اللي هو سبورتيف تريتمنت بلس انترافينوس اسايكلوفير. يعني اذا ذكر الهيربس سيمبلكس انكفالايتس او حاجه تشخيص له بالتمبورال لوب انفولفمنت ده والهيمورجز اللي فيه في الMRI ده، على طول افكر في سبورتيف تريتمنت وانترافينوس اسايكلوفير. هو العلاج الرائع للهيربس سيمبلكس انكفالايتس، ودي حياة بني آدم بتنقذ مجرد ان انا اشخصه صح. هنا الحالة دي حالة 34 years old man كان involved في motorcycle accident. On arrival his initial systolic blood pressure كان 80/50 but subsequently improved. حلو ل 120 65 after 2 liters of normal saline bolus. يعني هو اخذ saline والبلاد بريشر بتاعه بدأ يتحسن. جميل. his Glasgow coma scale was 13. يعني سيء بس مش الأسوأ يعني. he was taken to the CT scan with his head CT scan showed depressed skull fracture with subdural hematoma. يعني كده خلصت واضحة، في depressed fracture و subdural hematoma متجمعة. while being transported، وهي دي الكلمة الهامة في السؤال ده. while being transported back للتروما باي he again became hypotensive with systolic blood pressure 85/50. بعد ما كنا وصلنا 120 65 نزلنا تاني 85/50. ده كده الموضوع خلص. يعني كده في بليدر شغال
وخطير جدا ده في البرين. انت بتتكلم سبديورال هيماتوما وصلته البلاد بريشر اتعدل رجع تاني، قال معناها البليدر ايه شغال في الهيماتوما ما بتوقفش. What would be the best appropriate treatment for this patient؟ اعتقد مفيش حاجه تتعمل له غير ان هو يتنقل على ايه؟ دايركتلي للسيرجري. administer 2 units of oxygen and take the patient directly للسيرجري. هي دي الحل. ايه؟ مفيش مجال لاوبزرفيشن فين؟ ده هو داخل في هايبوتنشن اوريدي، معناها الهيماتوما بتكبر، معناها كارثه جايه عليه. والبليدنج فين؟ في حوالين البرين، سبديورال هيماتوما. ودي الصوره هنا السبديورال هيماتوما بتعلي الانتراكرينيال بريشر في الاخر، وده يمكن من احد الاسباب واي ساعات نلاقي براديكارديا مثلا مع الشوك بتاعتهم، لانها بستيموليت الكاردياك انهبيتوري سنتر. الانكريس انتراكرينيال بريشر ممكن يعمل لي شويه ايه؟ براديكارديا. فمن ضمن الاسباب الشوك اللي معاه ممكن براديكارديا، حاجه زي ايه؟ اللي بتعلي الانتراكرينيال بريشر. ولكن في نهايه الامر سبديورال هيماتوما اكسباندنج لهذه الدرجه، العيان بعد ما ظبطنا البلد بريشر راجع بينهار تاني، immediate ايه؟ ترانسفير للسيرجي، مفيش وقت للاوبزرفيشن. ده حاله خلاص حرجه، لو اهملناها شويه خلاص ضاع العيان. 30 years old man is brought للresuscitation room having been involved in a house fire. On arrival you estimated him to have 20% burn، يعني السيرفيس اريا بتاعتها 20%. The man is around 80 كيلو جرام، وده مهم قوي في حساب البيرنز، نعرف كام في المية تقريبا البيرن واخده قد ايه، وليها حسبه لطيفه وجرافس illustrations مشهوره يعني. ووزنه 80 كيلو جرام مهم برضه عشان نحسب الايه؟ الفلويد اللي هياخده. How much fluid should the patient have over the next 12 hours؟ يعني هو شوفوا السؤال ده هو بيدور حول حاجه اساسيه، اللي هي المعادله المشهوره بتاعه ايه؟ الباركلاند فورمولا اللي بتقول الفوليوم اوف رينجرز لاكتيت اللي بنديه في الحروق بيبقى 4 ملليلتر في البودي سيرفيس اريا اللي متاخده في الحرق في 20، يعني في الويت اللي هو 80 كيلو جرام، يعني 4 في 20 في 80. ماشي، حطيتها لكم 4 في 80 في 20 واحد، هتطلع 6400 ملليلتر. ده الكميه التوتال. خلاص. بتتقسم ازاي في الحروق؟ النص في الفيرست 8 اورز، يبقى خلصنا من نص الكميه دي. نص على 6400 كام؟ 3200 راحوا في الايه؟ فيرست 8 اورز. يبقى فاضل قد ايه في ال 16 ساعه اللي فاضلين؟ ما هو 8 من 24 ساعه، يبقى فاضل 3200 على 16 ايه؟ ساعه فاضلين في اليوم. يعني في الاور قد ايه؟ 200 ملليلتر بير اور. هو بيسال النكست 12 اورز، يبقى 200 في كام؟ في 12 اور 2400 ايه؟ ملليلتر. دي طريقه الحساب اللي هو ايه؟ حاسبها بيها، اللي هي جات لي 2400 ملليلتر. اعتمد على الباركلاند فورمولا وحسبها بالطريقه اللي ايه؟ اللي لسه ايه؟ ذاكرينها. شايلد عنده 5 سنين. معلش اللغه انا اسمحوا لي دي مش اسئلتي، انا بعلق عليها بس مش اكتر. يعني ايه؟ يعني بعذره في اخطاء لغويه غريبه كده، حد بيدخل في جمله تشايلد 5 years old دي انا اول مره اشوف الستايل ده. بس يعني طفل عنده 5 سنين presented with cough وفيفر، كان درجه الحراره 38 المفروض تتقال ديجري سنتيجريد، وسترايدر. يبقى طفل عنده 5 سنين جاي له كاف وفيفر وسترايدر. and you have diagnosed croup. what is the best line of treatment؟ حالة كروب فيها سترايدر، يعني هو اوريدي داخل في مرحلة الاختناق. بنسلين هيعمل له ايه في الاختناق؟ يعني بالعقل كده. في عندي ديكساميثازون طبعا ممكن يعمل. البرونكو دايليتور بعيد جدا عن السترايدر ده في البرونكاي، سترايدر هنا. اريثرومايسين انتي بايوتيك مش هيشتغل على الاسترايدر، مالوش علاقه بيه في اللحظه دي، عاوزين نمنع الاختناق. وكانامايسين نفس الفكره، اي انتي بايوتيك هياخد وقت تو ورك، وحاليا في اختناق لازم احله ايه؟ المتاح عندي هنا ديكساميثازون عشان يقلل الإديمة ويسمح بالتنفس مرة تانية. فهو أفضل حاجة في حالات الكروب دلوقتي اللي هو مع الفيفر والسترايدر والكف، نقدر ندي ايه؟ الديكساميثازون او الايه؟ الكورتيكوستيرويدز may be given to reduce الانفلاميشن في الاير واي. benefits will typically be felt within a few hours. هو دايما الجلوكوكورتيكويدز بتاخد وقت شويه في الشغل الحقيقه.
A single dose of dexamethasone is usually recommended because of its long-lasting effects. يعني هتستمر مع الطفل مدة طويلة. يعني حقنة واحدة ايه ديكساميثازون. في برضه آراء أخرى هنا في الإمرجنسي يقول لك اديله إبينفرين، ما هو بيشتغل بس عيبه إنه شورت بقى، يعني ما يشتغلش مدة طويلة. فلو الحالة سيريس قوي ندي إبينفرين effective in reducing airway inflammation and may be given in an inhaled form using nebulizer for more severe symptoms. يعني كمان اقدر احط الادرينالين او ابينفرين في نوبيلايزر في الحاله دي على طول دايركت وبيشتغل على طول، فده فاست اكتنج الحقيقه وجميل جدا في الحالات السيفير والافكت بتاعه، بس عيبها انها بتختفي بسرعه. فديبندنج على الحاله ممكن نبدا بابينفرين وبنفس الوقت ما يمنعش ندي جلوكوكورتيكويدز كلونج ايه تغطي ايه مده اطول لونج لاستنج افكت، يعني سيفرال اورز، يعني هتاخد وقت في الشغل بس هتغطي ايه مده ايه طويله. فهنا الحاله اللي كانت كروب دي وعنده سترايدر كان الحل الامثل ديكساميثازون، وبنضيف لكم حاجه برضه الابينفرين نوبيلايزر من الحاجات الجميله جدا، بالذات لو الحاله سيفير قوي مش قادر استنى الفيو اورز دول ادي ابينفرين وندي ايه الجلوكوكورتيكويدز عشان تقلل الانفلاميشن وتعالج ايه السترايدر اللي حاصل. والى اللقاء مع اسئله اخرى باذن الله.